اه شرف، امال انت فينك من الصبح كده؟ وبعدين ايه اللي منزلك بالفانيلا الحمالية؟ تلاقيك انا عمال يحش وسايبنا لوحدنا. بقى كده وانا اللي كنت جايبالك بطيخه ننحت فيها كلنا. يا عم معلش انا كنت نايم في الاسانسير محبوس. وانت ما كنتش تعرف ان النور هيقطع قبل ما تنزل في الاسانسير؟ ما خدتش بالك انا كنت لسه صاحي من النوم، لقيت ابويا بيقول لي حبيبي انزل ارمي الزباله بس انزل في الاسانسير عشان ركبك ما تتعبش يا حبيبي. يا دوب لسه بقفل باب الاسانسير وبضغط على الزريبيه عشان انزل، مفيش لسه الاسانسير بيتحرك، راح النور راح قاطع. رحت قلت ما بداش بقى ورحت اخد تعسيله في قلب الاسانسير. تلاقي ابوك كان بيسربك يا اشراف. تصدق عندك حق يا محمود، لان انا لمعت ابويا وهو داخل مكمر في ايده علبه توني. بس بقى يا جدعان، بقى الواحد حران ومش طايق نفسه. انا عن نفسي بنام في البانيو. يا جدعان انتوا ناسيين ان احنا في ثانويه عامه ولازم نذاكر؟ يا عم انا كل ما اجي افتح كتاب النور يقطع، كل ما افتح كتاب النور يقطع، يبقى مش مكتوب لي اللي انا ذاكر اكون يعني. وانا كل ما اجي اذاكر اجوع. الله، هو احنا امتحاناتنا قربت اكون ولا ايه؟ لا يا جدع لسه بدري كمان يومين. بصراحه المفروض الواحد يجيب تكييف. تكييف يا محمود؟ انت هتعمل لي فيها فيس. انا بقى بسبب قطع النور الميكرويف بتاعت ماما باظت. وده يطلع البتاع اللي بتقول عليها. انت يا ابني ما تعرفش حاجه في حياتك كده عن التكنولوجيا خالص. الميكروف ده عبيط، غسالة الاطباق.